هذا وشرع أنصار شباب بلوزداد في تزيين أحياء وشوارع المدينة بأعلام ورايات الفريق تحسبا لمباراة نصف نهائي كأس الجمهورية، حيث أكد الأنصار بأن للكأس نكهة خاصة بالنسبة إليهم، مضيفين بأنهم متعودون على هذه الأجواء كلما تعلق الأمر بوصول الفريق إلى مثل هذه الأدوار من المنافسة. باينة يا خو، نوجد حنا la coupe كما يقولوا نشموها، ماشي زعما واش حب يا خو. حنا نديفيليو قبل الوقت، نكذب عليك، حرقه تاع 9 سنين 8 سنين ما ديناهاش. انا نديفوليو يا خو، ان شاء الله هذا العام مكتوب علينا. وجدوا معروفين CRB من بكري معروفين، كي يبداو هما يبداو défiler من يقول لك نشموها la coupe، يبداو يديفيلي و ça fait plaisir يا خو. هكذا حومتك شابه، العباد فرحانين، ça fait plaisir، فيها خير ان شاء الله. حيوية كبيره، كاين des jeunes ما شاء الله. هادو les anciens c'est des supporters، من صغيرهم حتى كبيرهم كاع CRB. راهم يوجدوا على بالك CRB club، c'est un club عريق كبير، يلعبوا خرجوا منه عده لاعبين. في.